1,630,000 سكنة جديدة الذين أنجزت في ظرف سنوات الأخيرة. وطبعا كل هاد الناس، هاد العائلات أو هاد الناخبين كانوا غير مقر الإقامة نتاعهم، فهاد العملية سمحت لنا باش نصحوا وضعياتهم في القوائم، لأنه في الماضي بالأسف لاحظنا أنه كثير من الناس كانوا مسجلين في عناوين القادمة وفي مكان الإقامة القادمة، فهذا كان عامل لأكيد أنه سهل المشاركة للناخبين في هذه عملية الاقتراع. وهذه العملية جوارية سمحت لنا حتى نصحوا الوضعيات تاع أكثر من 3 ملايين ناخب في الجزائر. ثانيا، سؤال يتعلق بتطور أو ارتفاع المشاركة في ولاية تيزي وزو وبجاية أساسيا. هذا ما نظنش أنه كانت مفاجأة، لأنه أولا الموقف تاع المواطنين في هذه الولايات يدل على تفوق للعقلنة وروح المواطنة واللجوء إلى الفعالية والواقع. المواطنين في هذه الولايات ككل المواطنين الجزائريين لاحظوا أنه بعض من الناس حاولوا يديهم للطريق الغلط، وكانت لهم كل مقاييس حتى يقيموا بصفة إيجابية وصحيحة ما أتى به الرئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة والحكومات اللي تكفلت بالمشاكل العامة وعلى الأخص المشاكل ذات أسبقية بالنسبة للمواطنين في كل القطر الجزائري. فهذه مش يعني غريب. وهذه المعطيات أظن أن كل الصحفيين منكم لتبعوا الحملة الانتخابية لاحظوا العدد خارق العادة تاع مشاركات تاع العدد تاع المواطنين الجزائريين الذين شاركوا في مهرجانات أو في جولات جوارية أو في استقبالات شعبية في إطار الحملة الانتخابية اللي قاموا بها كل المترشحين، وحتى تشعروا بأهمية التغييرات بالمقارنة مع الانتخابات الماضية. تقييم نتاع عدد المواطنين الجزائريين الذين شاركوا في كل نشاطات في الحملة الانتخابية. Le nombre d'Algériens qui ont participé ou qui ont été exposés aux différentes activités في نشاطات الحملة الانتخابية التي قادها جميع المنافسين والمترشحين كانوا بأكثر من 2,000,000 جزائري. في المهرجانات أو في كل النشاطات الانتخابية من طرف من المترشحين، فات في هذه الحملة الأخيرة العدد 2,000,000
والآن معنا من الجزائر المحلل السياسي عبد العالي رزاقي للحديث حول هذه النتائج. سيد عبد العالي أهلا بك. يعني نسبة عالية وربما حتى نسبة التصويت فاقت الانتخابات الماضية، ما هو تعليقكم؟ أولا ما لفت نظري أن المتنافسين على المرتبة الثانية لم يصلوا إلى 5%، وهذا يثير الانتباه. النقطة الثانية أن هؤلاء الخمسة الذين ترشحوا كل واحد حصل على التوقيعات التي قدمها إلى المجلس الدستوري، وبالتالي فالأرقام بالنسبة لهم يبدو حقيقية. بالنسبة للمترشح بوتفليقة هناك تلفت نظر أن هناك أكثر من 1,000,000 صوت ملغى، بمعنى أن هناك أصوات صوتت بدافع الوطنية، بدافع التعبئة ضد التسويق الذي قامت به أو قام به المساندون لبوتفليقة، وهو تخوين المقاطعة. هذا كان متوقعا، ولكن الشيء غير متوقع وهو النسبة العالية في المشاركة. أعتقد أنه بوتفليقة الآن أعطى مرحلة جديدة بالنسبة ليه، معناه اختتم العهدات بطريقة يبدو تسجل له. يعني سيد عبد العالي، هناك أيضا دعوات تشكك بهذه النسب العالية، وهناك من يقول بأن هذه النسب ليست حقيقية في عملية التصويت. هو يجب أن ننتبه إلى نقطة أساسية، التنافس بين الولاة حول من يقدم أعلى نسبة في المشاركة ربما يطرح هذا التساؤل، ولكن عندما ننظر إلى الانتخابات في الجزائر، الانتخابات في الجزائر هي أصلا مرتبطة بأشخاص وليس ببرنامج. هذا الشخص عنده مدة 10 سنوات وهو موجود، حضور قوي. أضيف إلى المال الذي بذل أثناء الحملة الانتخابية شيء خيالي. إذا لا نستطيع أن نقول بأن هناك شيء ما، وإنما يمكن نقول بأن هناك المبالغة في الحملة الانتخابية، المبالغة في الالتفاف حول الرئيس، بالرغم من أنه منذ تعديل الدستور اعتبر رئيسا، ولكن المبالغة هذه ربما تشكك إلى حد ما في بعض النتائج. يعني سيد عبد العالي، أيضا الرئيس بوتفليقة طالب بربما الحصول على نتائج كاسحة حتى يضمن هذه الولاية الثالثة. كيف ستعينه هذه النتائج على تطبيق مشروع الإصلاح منذ توليه السلطة؟ هو يجب أن تعرف بأنه دائما في بلداننا في العالم الثالث تعطى النتائج الحقيقية للرئيس وتعطى النتائج الافتراضية كذلك للرئيس. إذا كانت هذه النتائج حقيقية وأعطيت حقيقة إلى الرئيس وليست افتراضية، في هذه الحالة أعتقد بأنه سيقبل على تغيير جوهري في هرم السلطة، وربما يقدم بدائل جديدة. مثل ماذا؟ مثلا يعيد نهائيا النظر في قضية الدستور بحيث يحوله إلى دستور رئاسي، ويلغي البرلمان بغرفتيه وينطلق نحو تأسيس دولة جديدة بعيدة عن الإرث الحزب الواحد، لأن حتى الآن نحن في تعددية